السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، زبائن محلات الحاج قريفة الكرام. Un nouveau article، une nouvelle vidéo ان شاء الله. على الشوميز اللي هي دايرة حاله حاله في محلات الحاج قريفه. الشوميز بزاف شابه، الله يبارك، تاع الصيف، tissu خفيف، تقريبا تقول ما راكش لابس. دايرة ب 150 الف برك، سعر استثنائي، سعر ما تلقاش في بلاصة واحدة اخرى. شوميز الله يبارك فيها بزاف، plusieurs motifs، plusieurs couleurs، والحاجة الشابة فيها موديل ما يشبه الخوخ، malgré كاع يتشابهوا هكا في ال couleur، بصح موديل ما يشبه الخو. تقريبا كل موديل يختلف على الموديل اللي حداه ب un détail. كاين par exemple اللي تجي هكا bouton à presser، كيما هذه bouton à presser هكا. عندنا ثاني اللي تجي هكا bouton classique عادي normal. كما قلنا لكم، les chemises راهم اشكال وانواع في جميع فروعنا عبر الوطن عفوا، بسعر 150 الف برك، سعر استثنائي. شوميز 100% قطن، tissu بارد، الله يبارك، ب 150 الف. نكملوا لكم la suite تاع الشوميز. ها هي les couleurs تاعها، كيما هذيك في ال rose، عندنا هكا في ال bleu ciel، عندنا في الاحمر. شوميز شابه بزاف، الله يبارك. كاين les boutons تاعها cachés، كاين اللي يجي bouton تاعها باين، كيما هذه ال blanche هكا des boutons. ثاني كاين un détail في les boutons تاعها، ما راهمش des boutons ordinaires. عندنا هكا ثاني في ال vert، عندنا في الباج. ها نقدموا لكم les détails، تشوف كيفاش متقونه، الله يبارك. شوف غير ال bouton تاعها كيفاش. شوميز شابه بزاف، الله يبارك. هذه راهي متوفرة في جميع محلات الحاج قريفه، وراح لها اقبال كبير، راح لها اقبال كبير. ان شاء الله الزبائن تاعنا يجوا يغتنموا الفرصة ويجوا، مرحبا بهم، يتلمسوا غير ال tissu تاعها ويشوفوا جوده التصنيع تاعها، parce que جوده التصنيع عالية بزاف، وال prix في المتناول، 150 الف prix imbattable، تقريبا راه بسعر الجمله. وكيما قلنا لكم، تقريبا راه كاين بحر تاع les modèles، بحر تاع les couleurs، ها هما كاع. ونزيدو ثاني نحكوا لكم على les tailles. les tailles راهم فيها من ال S لل double XL، taille ordinaire، و même جماعة ال grande taille راه متوفر la taille تاعهم من ال double XL ولا من 3 XL لل 6 XL. مرحبا بكم في جميع فروعنا عبر الوطن. الشوميز هذه راهي l'affaire تاع هذا الصيف. تقريبا كما قلنا لكم دخلت ب prix imbattable، prix شباب بزاف. مرحبا بكم تجوا تستغلوا هذه الفرصه. شوف، نزيد نوريكم les détails تاعها. هذه bouton à presser، شابه بزاف، tissu خفيف، تقريبا ما راكش كاع لابس. شابه بزاف تاع الصيف، ما ديرونجيش، فيها بزاف les motifs، بزاف les couleurs، راهي متوفرة في جميع فروعنا عبر الوطن. مرحبا بكم. نزيدو نحكو لكم على juste un petit détail concernant la poche. الجيب، هذا الجيب fake، ما راهش جيب حقيقي. يعني الشركة المصنعة راعت الطلبات تاع الزبائن. كاين اللي يبغي الجيب، alors يديها عند tailleur تقريبا 15 mille ولا 20 mille، ماهيش حاجه، يخدم لك جيب من الداخل. déjà l'introduction تاع الجيب راهي كاينه، شغل يخدم لك غير الجيب من الداخل. واللي ما يبغيش الجيب راه يخليها هكا هكا، باهيه، شغل فيها un petit design، ها هو شباب بزاف. كما قلنا لكم، هذا الجيب راهو fake، ما راهش جيب حقيقي. كاين اللي يبغي بالجيب، كاين اللي يبغي بلاش. تولي للزبون. وال placement تاع الجيب ما راش حاجة غالية بزاف، تقريبا 15 mille، 20 mille، وال tailleur يريقلها لك. يعني 150 الف، 150 الف تاع الشوميز، زيد لها 20 mille ولا 15 mille، تقريبا راك درت l'affaire. chemise قوه، الله يبارك، تاع الصيف، شابه بزاف. كاين ثانية un autre détail، كاين اللي فيها col هكا كلاسيك عادي، وعندنا ثاني col officier كيما هكا، يجي col officier bouton à presser، شباب بزاف. ها راهي. نعاود برك نذكركم ب les tailles. les tailles فيها من ال S لل double XL، وكاين des modèles فيهم 3 XL لل 6 XL. مرحبا بكم في جميع فروعنا عبر الوطن. وديما شعار محلات الحاج قريفه راهو باين، ديما خلي الزوالي يلبس. هاي السلام.